Bonjour madame. Pouvez-vous me dire si Monsieur Muratov est dans cet hôtel? Un instant, je vous prie. Merci. Non. Non, je suis désolé, nous n'avons pas de clients enregistrés à ce moment. Je peux faire autre chose pour vous aider? Non, non, merci. Ah bon? Au revoir. رفيقة روتا كارلوفنا، يا ترى بقدر روح جيب شي تذكار على السريع؟ الأولاد رح يزعلوا إذا رجعتوا إيدي فاضية. ما عندي فكرة، بس بظن الأحسن تسأل الرفيق تشيرنيخ. نلتقي على العشاء يا رفاق. عفواً، حضرتك من الوفد السوفيتي؟ أي نعم. لو سمحتي بدي أعرف إذا الوفد بالكامل هون ولا في بمكان تاني؟ عفواً، بس حضرتك لأي جريدة تابعة؟ لا، أنا مو صحفية. بعتذر على الإزعاج. عفواً. رفيقة روتا، بصراحة بعرف قديش مهمة إلك اللقاءات الصحفية غير الرسمية، وبظن في فرصة تانية. بعد اللي صار اليوم بشك بالموضوع، بس شكراً لتعاطفك. كلك ذوق. شايفة كأنه تأثير باريس منيح عليك؟ كأنه هيك. غريغوري، روتا كارلوفنا، ما بدكم تتمشوا شوي بحي مونمارتر؟ إيه، بس طلبوا منا ما نترك الأوتيل. بس معي ممكن. أنا بعتذر. بتعرف شو؟ أنا كمان بعتذر. لوين طالعين؟ على الرابع. Quelque chose qui ne va pas? Il s'est passé quelque chose. Il n'est pas arrivé. سينما باراديس 5 المساء. ليك راح؟ خليك هون، رح ألحقه. أركاش، تشرب معي بيرة؟ وأنا؟ غير مرة. نطلب من حضرتك الإذن بالهبوط بالمطار فوراً. أكيد الهبوط مسموح. فاسيدي. هدول الأمريكان عن جد مو طبيعيين أبداً. بدك خريطة لتعمل قهوة. برأيي بلا القهوة، خلينا نشرب فودكا. ما بقدر، عندي كشف طبي. الأحسن إني أشرب عصير. على فكرة وأنا كمان رح كون بالمشفى بكرة. إلي أسبوع عم روح مشان جلسات العلاج. صحيح ديوخ، أنا ما أجيت مشان أسكر عندك. أنا ما عندي حدا يحكي مع الطلائعيين الأسبوع الجاي. بتساعدني؟ بس أنا ما بعرف أحكي. شو عم تقول؟ ما أنت بطل. تعرف ليوخ، شو رأيك تنتقل لعندي على موسكو بالإدارة السياسية؟
لإمتى بدك تضل دافن حالك بسفير دولوفيسك؟ صار الوقت لنرتاح شوي بحياتنا ونشتغل شغل ما يكون في تعب. فعلا معك حق. معلوم معي حق. على العموم خد وقتك ودورها براسك، وغير هيك بتعيشوا انت ومرتك سوا. لإمتى رح يضل كل واحد منكم بمدينة؟ ما بتوقع رح نطول بهالوضع. بدكم تطلقوا؟ شو هالحكي الفاضي؟ رح ينقلوني من هون. لوين يعني؟ وقعت تعهد ما افتح تمي. بالقيادة العامة؟ أعلى؟ ما فهمت. شو على الفضاء؟ ليش الرفيق مو كبير على هيك شي؟ بياخدوه بيدربوه. انا ما حكيت ولا اي شيء. اي شو هالحظ هاد؟ رجعتي تشربي قهوة عري؟ ايه بس انت ما عاد تجيب لي فطيرة مثل ما كنت تعمل حضرة الرفيق القائد. فطيرة الزبيب أيام الأحد صح؟ ايه فطيرة الزبيب مع القهوة السادة. لحد اليوم ما أكلت شي أطيب منها. قديش قلنا ما التقينا؟ شي 15 سنة ضرب 365، يعني 5475 فنجان قهوة. وعملتي حساب سنين الكبيسة؟ مرحبا جابي. أهلين قريشة. شايفة إنه طلع لك خطوط؟ تجاعيد الزمن مو خطوط. ايه خربطت بالكلمة، صرت انسى. شبك عم تطلع فيني هيك؟ أنا تغيرت؟ عم تضحك علي مرة تانية وأنا مصدقة حكيك. إمتى بده ينتهي هالشي بقى؟ ما رح تروح باريس لمحل، بعدين بتروح. وأنا هالأسبوع ما كان منيح لإلي. ما في أي خبر من كلافديا، بيجوز نكون برأيي ننسى كل شيء ونضل نشرب بيرة. لو رحت على باريس كان المفروض اني التقي بأختي هنيك. مو قلت لي إنه هي ماتت؟ هيك كنت مفكر. كيف لقيتوا بعضكم؟ بصراحة هي لقتني، بعتت لي مكتوب، قالت لي انه هي تزوجت وجابت بنت كمان. انا هلأ خال أركاش، مستوعب الفكرة؟ إذا عرفوا إنه عندك قرايب برا البلد ممكن يقلعوك. إذا بيعرفوا إيه؟ سرك ببير، أنا بوعدك. قلت لنيلي؟ شباب بزعجكم شيء؟ لا. إيه بتزعجنا. عادي كولا، في محل هون عند الشباب. أنا ما قلت لك بتزعجنا؟ عادي لا تكبر الموضوع، مو مستاهل. روح من هون يا غبي. اسمي نيكولاي. كولا؟ عن جد ما بتفهم. شبك؟ انت ليش هيك عم تقول؟ لأنك واحد غبي. كولا رح تسكت له؟ عندي غبي. شو بدك؟ رايا مساء الخير.
ممكن تنادي لكلافديا لو سمحتي؟ هي مو هون. لو سمحتي لاقيها، أنا بحاجة إنه أحكي معها. روح، هي ما بدها تحكي معك، أنت لازم تنساها، فهمت؟ ليش واقف؟ يلا انقلع. شو راح؟ إيه لكن شو؟ ايه منيح ما ضل واقف. ما أنا قلت لك، هو ورفيقه نفس الشي، كورنييف، بيتسلى وبيتركك. كان لازم تردي علي. خلص قعدي. أندري، أنت هون؟ ما سافرت على باريس؟ شوفت عينك ما سافرت. شو هاد؟ أندريوشا، مين عمل فيك هيك؟ لازم تروح على المشفى. ضربة صغيرة مو مستاهلة. طيب شو صار؟ صار في خناقة بيننا وبين عمالي بيشتغلوا بالبار. شغلة فاضية نيلي. المشكل جيما، رفيقك كورنييف. لا، كنت مع أركادي. بخصوص باريس، في شيء أنا ما خبرتك إياه. شو يعني؟ انتو شربتوا كتير وعملتوا مشكلة بعد ما سكرتوا وتأخرت على الطيارة؟ أندري، أكيد هلأ رح يقلعوك. فكرت شو رح يصير فينا؟ نيلي، لك كيف ما عم تفهم إنه ما بيصير تعمل هيك شي؟ لازم يكون كل شي نظيف بسيرتك الذاتية لحتى ما حدا يقدر يلاقي حجة. عن جد أنت عديم المسؤولية، دائما بتفكر بحالك وبس. ولا كلمة. أرجو أن تتفهموا وضعي بشكل أفضل. أردت اليوم رؤيتكم لمناقشتكم. ترى ما هي ردة فعلكم لو أن طائراتنا طارت فوق نيويورك، واشنطن، أو سان فرانسيسكو مثلا، وعندها قلتم لي ما هذا الذي تفعله وأنا أخبرتكم؟ طرنا ونطير وسوف نطير. هذا شيء مزعج جدا. بكل بساطة الإنسان العاقل يبتعد عن المكان الغير مرغوب فيه. الأمر بسيط، لا تطيروا إلى الاتحاد السوفيتي ولا تطيروا إلى الدول الاشتراكية أبدا. احترموا سيادة الدول والزموا حدودكم، وإلا جريشا، بشو عم تفكر؟ شو قصدك؟ أنا ما بدي أعمل معك مقابلة جريشا، بس بدي أفهم. برلين بيتي، هنيك رفقاتي، أمي عايشة عندكم بالجزء الشرقي، شو رح يصير فيها؟ جابي، أنا آخر واحد لازم تحكي معه بهذا الموضوع. لك أنت واحد منهم حاج كذب. شو رح يصير ببرلين؟ تصاريح مرور؟ أسلاك شائكة؟ شو قول؟ أنت بتعرف بعد حادث باورس الأمريكان كانوا جاهزين يوافقوا على كل شروطكم. معلومات أكيدة. شو بده خروشوف بالاعتذارات الغبية من آيزنهاور؟ ليش بتحبوا المشاكل إذا كان الحكي بكفي؟ هذا اتفاق مو حكي. شو بدكم بالضبط؟ بدكم الحرب يعني؟ لا، ما بدنا الحرب، بس كمان ما بدنا السلام هيك بالشروط تبعهم. هالحكي بيخوف كتير.
ما في أمل منكم. جابي خلص بعد عني. معقول مو جوعانة؟ أنا يمكن نزلت كذا كيلو بهالبلد. لا تاكلي هم ابنه، لا تخافي، ما حدا عم بيراقبنا أنا هون. كان لازم إني سلم تقرير بخصوص الحديث اللي حكينا فيه أنا وياك مع بعض على انفراد، وشو المواضيع اللي حكينا فيها. أنا زعلتك بشي؟ آسفة، متعودة إني أفطر لحالي. لحالك؟ على فكرة عادة سيئة، من هيك بتتفكك الأسر. برأيي خلي كل واحد منا يهتم بعيلته. معك حق، لازم بطل هالعادات اللي مو منيحة. من اليوم على قدنا شغل وبس. حضرتك حدا قلبه سليم رفيق أليكسي. المعطيات مثل الرياضي عمره 20 سنة. أمورك كلها تمام وما طلع معي أي مشكلة. تمام. كان في عندك إصابة بالعمود الفقري؟ أي. وقعت الطيارة فيك؟ هبوط قاسي. حط رجل فوق رجل لو سمحت. تمام. رجل الثانية؟ طيب نزلها. ايديك مو سيء، فيك تنزلهم. وهلا بدي اطلب منك انك تطلع منيح بالمطرقة. ممتاز كتير. واقف لو سمحت. الرجلين مع بعض. مد ايديك لعندي. الكفوف لفوق. افتحهم بهذا الشكل. ممتاز كتير. نزل ايديك لو سمحت. بدي تغمض عيونك هلا وتقدم لعندي خطوة. حاول انك تحط رجل ورا الثانية على خط واحد. تفضل. واقف واقف واقف. شو صار لك؟ عود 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 اشوف. خليك قاعد لتتوازن. ارجع جرب؟ لا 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 لا، بدنا نشوف شو موضوع الدوخة، يمكن المرة الثانية ما لحق امسكك. صباح الخير. أهلين أركاش، ما فطرت بالبيت؟ لا ما لحقت. صالحت مع كلافا؟ مو ناقص مسخرتك. عن جد؟ لكن مين عمل فيك هيك ها؟ شكلها كتير مأثرة فيكم البيرة. طيب الفايز هلأ هو اللي جايب نقاط أكتر، والفايز أركادي غولوب. ما إلي خلق لهضامتك ليون. أنا أصلاً ماني فاضي لكم. طلبك جاهز، تفضل. أهلا وسهلا. ما تتأمل، ما حيطلع لك معها أبدا. قصدك تبع البوفيه؟ تمارا ملكة.
ايه، وعن قريب رح نقطع خط الاستواء. مو مطولين كتير. انت مخرج. بتشارطني؟ ايه بشارطك. قول شو الشرط؟ بعطيك 3 شهور لتوصل سفينتك لخط الاستواء. وممنوع اي حركة برات الطريق. شو؟ مثل ما سمعت، ما في اي تواصل مع الجنس اللطيف ولا بأي شكل من الاشكال قبل ما حضرتك تفوز بملكة البوفيه. تفضل هاي طلبك. انت وضع شرط. قلت لك ما خرج. إذا بربح الشرط، قصدي بس اربح هالشي، وقتها رح تعطيني مكتبك بالشغل. شو بتحب تاخذ؟ ايه طبعا. ايه بوافق. موافق. أركع الشاهد؟ بتحب سخن لك اياهم ولا تاخذهم باردين؟ ايه على عيني. لحظة بس. بعد شويكو. بعد. شويكو؟ ليش هو هون على أساس قلعوه؟ شو عم تقول؟ شويكو ما بيغرق بنوب. لو سمحت اربط حزام الأمام. تكرم عيونك يا حلوة. الحزام لو سمحت. هو رابط الحزام. ماشي ايه، بالإذن. آسف ضايقتك. شو فات؟ كأنه حقيقي ما هيك؟ هاد لميشكا. الوقت عم يركض. تقول لسه امبارح جبناه من مشفى التوليد. كان وزنه 3 كيلو وقتها. صار بالمدرسة هلأ، وبكرة بالجيش. ايه، حط كبسة الأمان. قديش عمر بنتك؟ 6 سنين. راح تصير عروس لابني ها؟ المرة الجاية جيبها معك. خلي الأولاد يلعبوا ويتعرفوا على بعض. ايه طبعا مو غلط أكيد. شو جبت لبنوتك؟ ما لحقت أجيب لها أي شيء. معقول؟ قريش كنت سألتني. لفايت فيه قسم هدايا بجنن. اليوم مخصوص فات بكير، لأنه من الأوتيل للمحل 40 دقيقة مشي. بس من شارع ديمونت سينس ما بعرف. شو اسمها؟ جابي؟ جابي جيوتسي، صحفية لمجلة بليك ب45. كانت طالبة بجامعة هومبولت، اللي بالصدفة يا قريشة كنت أنت المسؤول عنه. بكرة بسلمكم تقرير لقائي فيها. تقرير شو؟ عن شو عم تحكي؟ ما أنا شفتها مرة كتير حلوة. أنت ما عملت معها لقاء صحفي ما؟ لا تاكل هم بنوب. سرك ببير. بوعدك أنا ما رح أحكي أي شيء. بعدين حنصير نسايب بالمستقبل. شكراً. اشتقت لك. وأنا كمان.
في عندي خبرية مهمة. شو هي؟ رح انتقل على موسكو. رح اشتغل بالإدارة السياسية. ليش شو اللي صاير؟ عرضوا علي منصب منيح. طيب والفضاء؟ مالي مصلحة بنوب. ما بدي ضل مسافر طول الوقت وبعيد. بدي نعيش سوا. هذا النوع دارج بباريس. يسلموا حبيبي. أنا رح أخذك أسير وبدك تحكي لي كل أسرارك، عم تفهم؟ لا مستحيل. هو لك حبيبي ليش هيك قوصت على بابا؟ روح على غرفتك. قوم حبيبي ليش هيك متسطح؟ العطر ناعم كتير. يسلموا حبيبي. فيقتك شي؟ لا. أني نتوسكي؟ هاي من باريس؟ لا، من مطارنا. تقرير اللقاء 16 أيار في عام 1960. أنا بيريكوف غريغوري فلاديميروفيتش قمت بإجراء حديث مع الصحفية غابي غيوتسي مندوبة مجلة ألمانيا الغربية.
وخلال الحديث تم التطرق للمواضيع التالية: